صاحيتو يا الخاوة، فإنني مستبنج كل الاستبناج. اما بعد يا الخاوة، والله غير العظيم غير des fois نطيح في واحد les vidéos هكذايا، الناس تسب وتطيح وتهضر على la vie privée des gens. والله ما حق عليكم، راكم كبار يا ربكم، راكم كبار يا خمو شوية قبل ما تبوستي la vidéo. اسمع روحك واسي كلي ماشي نتايا واحد اخر راك تشوف فيه، واسمع كعبكم. والله العظيم غير ما فهمناش، كرهتونا يوتيوب، والله غير ما نكره هكذا. انا جاب ربي ناقصين بزاف تبناج، والتبناج dans tous les domaines. ابدا بالتراتخ، روح كاش pâtisserie، شوف كاش درتوخه مليحة كلها تهدنك يا وليدي، تهدنك. تراتخ ملاح ينحيو لك الغمة الموفصه. الحالة راهي ما تعجبش يا خاوة. انا قلت ما نزيدش نهضر كاع، ما نزيدش نكومونتي les événements اللي راهم صايرين، parce que يا خاوة c'est évident résultat باين، باين وين رانا رايحين، باين واش راهم يواسيو هادو، باين باللي les perdants c'est toujours nous. Tant que ما نحلوش عينينا، نهضر على الجزائر خلينا من الاخرين، tant que ما نحلوش عينينا on sera tout le temps perdants. والله ما نخرجوا على خير. Les États-Unis دركا راهم جابو لنا les flottes ديالهم من Chypre، les Anglais كانا من طاليان، هما Irak bis. وعلى les bombardements هادوك، les premiers bombardements تاع les deux pilotes اللي هربوا هادوك، كاش ما سمعتو يا اخي؟ ما كان والو، عندكم aucune image تاع ال bombardement. راكم تشوفوا هنا juste manifestation كاع ب les portables، alors que les bombardements اللي هضروا عليهم وكامل comme quoi القذافي bombarde son peuple، ما عندنا aucune image، que ce soit une télévision ولا شعبيتي لي بالتليفون ديالو. وراكم تشوفوا درك les images اللي راهم يلحقوا، donc forcément عندهم les téléphones portables en Libye. Mais كيفاش ما عندناش rien les bombardements déclarés par les Américains، les Français، les Anglais؟ ما كاش. Donc ما كاش، donc هادي حشوه. و donc تروحوا ترجعوا لكلامي، راني قلت لكم les deux pilotes déjà هذاك c'est pas normal. Les deux pilotes اللي راحوا لمالط هذوك c'est pas normal. Et juste avant, il y a eu un bombardement. C'est une mise en scène. Ce sont des diables. هادو شياطين، شياطين. نقول لكم روحوا سقسيو les Indiens اللي بقاو، les Cheyennes، les Sioux surtout، هما اللي سوفراو، هما اللي باش يقضيو عليهم. شوفوا الخدع تاع الولايات المتحدة، عطاو لهم des cadeaux فيهم empoisonnés، فيهم الامراض، des couvertures. Les Sioux des les couvertures فرحانين، قال لك شوف l'homme blanc حنايا. Et en plus de ça les films western هادوك اللي تشوفو منا هادوك كاع خرطي، tout ça c'est du pipeau، c'est Hollywood. Les peuples indiens عمرهم ما ماساكراو les populations civiles، c'était toujours ils ne faisaient que se défendre à chaque fois، عمرهم ما راحوا يطاكيو ولا. وزيد واش هردت الحالة، c'est la ruée vers l'or، ما خرجت هاد la ruée vers l'or. L'homme blanc يا ربك، ال génocide ديال رواندا، 3 pays officiels، les Belges الاولين، من بعد حشاوها لهم les Français في رواندا، الضربة تاع الكونغو belge. بعد les Américains قالك c'est une opportunité. وشو يواسيو؟ النميمه. Les Français واساو النميمه مع les Tutsis، les Hutus، Tutsis. ومن بعد les Américains قال لك اسنا شوف بالك حنا كان عندنا une faille هنايا نوتيليزيوها، بداو يواسيو النميمه ديالنا. Le 1 septième de la population massacrée. Un septième. ويهضروا لك au nom de la démocratie، les droits de l'homme. تحبوا d'autres exemples؟ Il y en a des milliers. Il y en a des milliers. العراق، كيفاش راهي حالتها العراق؟ افغانستان كيفاش راهي حالتها؟ على بالكم l'OTAN كيما بومبارداوها، بومبارداو صح هذيك les extrémistes afghans هذوك، عرفتوا شحال قتلوا؟ Plus de 40 personnes، la majorité femmes et enfants. ما يهضروش عليها والله العظيم يا خاوتي، ولا فيديو هي كاينه، هي عندي. ونعرفوا حنا la démocratie، حنا التقاليد تاعنا وكيفاش تربينا، ما عندناش ديمقراطيه جدكم، ما نعرفوش شنو الديمقراطيه. حنا عندنا قدر، واحد كبير عليك تقادرو، ما كاش ديمقراطيه هذه. واحد كبير عليك même s'il a tort، tu dois le respecter. Et depuis la nuit des temps on a vécu comme ça حنايا، وما عندناش مشكل مع هذه. انت تجيب لي la démocratie وين تخليني نولي conflit مع بابا، مع خويا الكبير اللي ما يفهمش ال comportement ديالي. La meilleure يعني انا نهضر معاكم، راني نقول لكم. En fait, je ne fais que me répéter. Parce que واش راني نقول لكم كاع قلته لكم من قبل. Mais دركا c'est confirmé. باين اللعمة. هادو راهم يلغيو وينبحو ب la démocratie. كاع tous sans exception. هادو البلدان المتقدمة. حسني مبارك قال لك نبلوكيو ال compte تاعو، les comptes نشوفو واش عنده. بن علي pareil، قدافي pareil، صدام حسين وسالو pareil. المشكل c'est que بن لادن ils ne toucheront jamais. Donc هنايا on a une confirmation باللي بن لادن و la CIA كاين في علاقة متينة. ما تقولوليش لا، لا يرحم والديكم باش نتفاهموا. زيد بزيادة هادو اللي يقول لك نبلوكيو les comptes، حنا نعرفو بلي كاين énormément de dictateurs dans le monde، ياك؟ Jusqu'à présent راهم عندهم des comptes، عندهم des biens en Europe. Et ce sont les Européens ou les Américains qui gèrent ces biens. Du jour au lendemain, هاد les biens هادو يوليو zéro اللي ما عندوش. Alors que هو هدايا هما اللي ساعدوه باش يكون عنده هاد الثروات، باش يسينيو les marchés، باش et cetera et cetera. Donc نحكمو par exemple مبارك ولا بن علي، c'était le numéro 1. C'est-à-dire Ben Ali en Tunisie، c'était le numéro 1، هو الاول، le premier homme. هذا le premier homme à l'heure actuelle ما عنده حتى قيمه، il n'est même pas considéré يا ربكم، puisqu'il est traité de tous les noms. وزيد بزياده نحاولوا كاع دراهم، il vaut rien، il vaut plus rien. مبارك راه رايح في هاد قدافي. بعد الراجل الاول نتاع البلدان هذو العربية ما يسواش ليهم، كيفاش تحب انت يعطيو لك قيمة؟ Au nom de la démocratie. حتى الديمقراطية انا نقول لكم يا خاوه، il vaut mieux qu'ils se la gardent، ما يجيوش يعشونا ب la démocratie و les droits de l'homme. هادي ça n'existe pas، tout ça c'est du pipeau، هذا كاع c'est du خرطي. Économiquement راهم حاكمين العالم باسره. علاش؟ Parce que ما كاش l'autosuffisance. L'autosuffisance هادي ما على بالي لازم نروح للحفاف، على بالي واش عليه. ايوا ولينا في الشعب ال blanc ولا واش؟ تخلطت هنا، تخلطت. وين كنت؟ أين كنت يا حنش؟ يا حنش أين كنت؟ أين كنت يا حنش؟ La démocratie، la démocratie هذه les droits de l'homme هما راهم يقعروا في القعار. Tu as des richesses naturelles، tu as les richesses naturelles، تحكموا الجزائر. عندنا les richesses naturelles يا ربي، عندنا الأراضي الدابة راكب على مولاه. كيفاش من 1962 لهنا rien n'a été fait dans ce sens. Rien n'a été fait. L'agriculture على بالنا بلي الزراعة هي أهم شيء للبلاد. الزراعة لازم الزراعة 100%. كاش فيها المسخير، ça c'est la condition sine qua non باش البلاد تنجح. L'autosuffisance هذا الشيء الأول قبل ما نتكلم على كل الأشياء. عندنا اليد العاملة، عندنا الشبان يا أخي، هاتوهم الأراضي، سرحوا لهم في ماشي في الصحراء، mais je sais pas أنا في 200 300 kilomètres du littoral il faut. وزيد بزيادة باغ نحكمو نروحو للبوفاريك بليده، على بالك تما des terres fertiles extraordinaires اللي ما يصلحوش terre plus elle est fertile plus ما تصلحش للبنيان. هما بناو كاع تما يا ربي، كاع بيطون، كاع ciment، بنيان فوضوي هذا كاع الدنيا. وهادي كاع الدولة. أنا نشفى كي رحت لتونس عندك 300 mètres carrés par exemple، le tiers habitable، deux tiers jardin بالدراع، ولازم تعطيهم ال plan، ولازم تبني conformément au plan اللي عطيت لهم، sinon يريبوا لك. هادي je parle il y a 15 ولا مش عارف في تونس. Et je trouve ça magnifique. ماشي وين جات تطلع ونبنيو منا. أشكركم على حسن انتباهكم، الوقت ذهب. تحية الجزائر، تحية الجزائر للأبد، ما تنساهاش هذه، عمرك ما تنساها، عمرك. تحية الجزائر للأبد.